بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. قبل كل شيء يجب أن نحييكم بتحية أهل الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم من واجبكم علينا أن نرحب بكم في إدارتنا إدارة معهد تعليم اللغة العربية باكستان، ونشكركم على هذا الاختيار. ثانيا، ينبغي أن نشكر الله سبحانه وتعالى أنه أتاح لنا هذه فرص تعلم اللغة العربية، لغة النبي صلى الله عليه وسلم، فلله الحمد على ذلك. ثالثا، لا شك أننا هذه السنة تأخرنا في بداية الدوام، وكنا قد أعلنا أن الدراسة ستبدأ قبل أسبوع تقريبا، ولكن بسبب تأخر التحاق الطالبات نحن تأخرنا في بداية الدوام كذلك. ولا شك أن الأساتذة الكرام مشغولون هذه الأيام بأمور الالتحاق في مدرسة ابن عباس، ولكن بإذن الله تعالى سوف تبدأ هذه الدراسة بشكل طبيعي في غضون 2 أو 3 بإذن الله تعالى. والذي نأمل من طالباتنا العزيزات هو الاهتمام بسماع هذه الدروس وحل الواجبات وحفظ ما يجب حفظه. فهناك عندنا بعض الأمور، مثلا الأحاديث يجب أن تحفظ. قول النبي صلى الله عليه وسلم الذي هو أفصح العرب على الإطلاق، فقول النبي صلى الله عليه وسلم يجب أن يحفظ. وكذلك هذا الكتاب الذي ترونه على الشاشة ديوان الإمام الشافعي المسمى الجوهر النفيس في شعر الإمام محمد بن إدريس. هذا الكتاب منسوب إلى الإمام الشافعي رحمه الله، وطبعا فيه أشعار، فبإذن الله تعالى سنأخذ من كلامه ما تيسر لنا في الشعر، وهذه الأشعار كذلك تحفظ. وهناك بعض الحوارات مثلا في لغة المسلم، وكذلك الأساليب الأدبية فهمها ضروري، وفقه اللغة كذلك فهمها ضروري. وهناك مادة وهي من أهم المواد، هي مادة الإنشاء الكتابة، فهذه المادة كذلك نرجو من جميع الطالبات الاهتمام البالغ بهذه المادة، فيجب أن تحل تمارين هذه المادة وترسل إلى المعلم، وبإذن الله تعالى أستاذنا فضيلة الشيخ خليل أحمد حفظه الله ورعاه سيقوم بحل تلك التمارين وبإصلاحها.
فبعض هذه الأمور التي كان من الواجب أن تذكر قد ذكرناها. والشيء الأخير الذي هو أهم أمر هو عدم الغياب. يجب أن لا تغيب أي طالبة من الدرس، ويجب أن لا تتكاسل أي طالبة في أداء الواجبات. فنسأل الله لنا ولكم التوفيق والتيسير في كل الأمور والإخلاص والثبات، وبارك الله فيكم. وبإذن الله تعالى سنبدأ بهذا الكتاب من الغد، ونسأل الله سبحانه وتعالى القبول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.